ستياكي بوجومرو، ساعاوي باجد، أشوريا، أوسكو. اوعى حد يقلق، دي مش تعويذة، دي الشفرة اللي استخدمها الصول أحمد إدريس ابن النوبة في حرب أكتوبر. الصول أحمد إدريس دخل كعسكري متطوع في الجيش المصري سنة 1954 وشهد حروب كتير، منها العدوان الثلاثي على مصر وحرب اليمن ونكسة 67. وأثناء خدمته في الجيش المصري سنة 71 عرف إن الرئيس محمد أنور السادات كان منزعج جدا من خبر إن البعثة كانوا بيفكوا شفرات عمليات الجيش المصري. إزاي؟ مش عارفين. ومن كتر انزعاجه عمل مؤتمر جمع فيه كل قيادات الجيش المصري علشان يشوف حل لمشكلة فك شفرات عمليات الجيش المصري. وخرج من الاجتماع قائد لواء وقائد كتيبة وضابط برتبة نقيب في حالة حيرة لأنهم مش عارفين يلاقوا حلول للموضوع ده. الصول أحمد إدريس بقى لما عرف بالموضوع ده ضحك بصوت عالي جدا لدرجة إن هم استغربوا هو بيضحك على إيه. قال لهم إحنا نورتم بالنوبي، لغة تتقال وملهاش حروف نكتبها. الكل طبعا كان في حالة ذهول من اللي قاله الصول أحمد إدريس ده. قائد الجيش جري علشان يبلغ الرئيس محمد أنور السادات بالحل اللي قاله الصول أحمد إدريس. الرئيس أنور السادات قال لقائد الجيش في حد غيركم انتوا الخمسة عرف باقتراح الشاويش أحمد إدريس؟ قال له لا يا فندم. قال له علشان لو تسرب خبر فانتوا الخمسة هتتحاكموا. الصول أحمد إدريس لقى الكلبشات في إيده الاتنين، دماغه فضلت تودي وتجيب. يا ترى أنا عملت إيه أثناء خدمتي في المسلحة؟ أنا ما عملتش حاجة، مجرد إن أنا اقترحت اقتراح. بس عرف إن هو اتنقل لقيادة الجيش علشان يبقى مشرف على تنفيذ الشفرة. وبالفعل بدأوا يسموا وحدات الجيش اللي موجودة في صحراء سيناء كلها بأسامي نوبية. ده كمان الرتب العسكرية والضفادع البشرية عادوا تسميتها بأسماء نوبية. ولما جه وقت الحرب بدأوا يستخدموا الشفرات النوبية. أشوريا بالنوبي يعني اضرب، وساعة يعني الساعة 2 الظهر. وكل الوحدات لما سمعت الشفرتين دول بدأت ساعة الصفر، وكل وحدة انطلقت فيما يخصها. خرج الصول أحمد إدريس من الخدمة سنة 1994 وفضل السر ده محدش يعرف عنه أي حاجة لحد سنة 2010، وده لحد سنة 2017 لما تم منحه النجمة العسكرية من الرئيس عبد الفتاح السيسي لما قدمه من خدمات للوطن. مصر دايما ولادة بالعظماء، وتحيا مصر.